وضعت سواري هنا. ماذا؟ هاي مانيا، هل رأيت حورية بحر هنا؟ فانيا، لا يعقل أن تكون في بركتنا. ما رأيكم أن نلعب لعبة الغوص على الألعاب في قاع البركة؟ نعم، لقد وجدتها. ما المانع من أن ألعب هنا قليلاً؟ هذا بالضبط ما أحتاج. ماذا؟ بولينج في المغسلة؟ غريب، ربما سأحتاجها. مرحبا، هل تنظف ظهري من فضلك؟ ستيفي، اخرجي من فضلك. لا، سأبقى هنا وأصبح صديقة للبشر. حسناً، ابقي هنا إذن. هيا لنستكشف أي هذه الألعاب سوف تغرق أم ستطفو. الطيارة تطفو. لنرى المرحاض. إنه يطفو. ماذا عن الشاحنة؟ هذا خطير. علي أن أساعد داشا. حسناً، علي أن أمسك هذه الحورية لكي يصدقني الجميع. هيا يا حورية، سأمسك بك. أوه، هيا. يبدو أنها خدعتني، لكنني سوف أخدعهم. لدي خطة وسوف أمسك بهذه الحورية. هذا سجن؟ أخرجني. كنت أعرف. حورية حقيقية. أخرجني، كنت أريد أن نصبح أصدقاء. كنت محقاً. مانيا، أليكس، تعالوا. أمسكت بحورية حقيقية. كنت محقاً. ساعدوني. لا، ستيفي في السجن. علي أن أساعدها الآن. لا، منزلي. ساعدوني من فضلكم. علي إنقاذ ستيفي. انظروا. لحظة، ما هذا؟ لقد حسبتك يا ستيفي. آسفة يا داشا، ساعديني على الخروج. أنا أحاول. لا، لقد أمسك بي. أصبح لدي اثنتان. أردت فقط أن نصبح أصدقاء. أصدقاء؟ حسناً، لنصبح أصدقاء. واو! أنا حرة. ياي! شكراً جزيلاً لك. لنسبح سوية. كونوا جيدين مع الآخرين. أنا أفضل. ليست لذيذة. لا يريد أحد شراء البشار.
بوشاري، إنه الأفضل. جربوا بوشاري، إنه الأفضل على الإطلاق. بوشاري هو الأفضل. لدي إضافات لذيذة، كيوي وفراولة ودراق. بوشاري هو الأفضل لأن لدي ألوان مختلفة. أنا الأفضل. لا، أنا الأفضل. أنا الأفضل. أنا. ما الذي يحصل؟ مرحباً أيها الزبائن، اشتروا بوشاري. بوشاري هو الألذ. اشتروا بوشاري، لدي ألوان كثيرة. أوه، لدي إضافات مختلفة، كيوي، فراولة ودراق. أوه، إضافات. لدي ألوان كثيرة، أخضر، أحمر وأزرق. واو، ألوان. اشتروا بوشاري. أرجوكم، أريد بوشاراً ملون. حسناً. لقد سرقت زبائني. أي بوشار تريد؟ بوشار أحمر من فضلك. أريد أخضر وأزرق من فضلك. شكراً. شكراً. العفو. يبدو لذيذ جداً. ليس لذيذاً. لا توجد به نكهة. هيا لنعود للبائعة. نعم، هيا. نريد إعادة هذا البوشار. لماذا؟ لا يوجد به طعم. جربوا بوشاري، إنه شهي. أعجبني. أريد البوشار بالدراق. أريد البوشار بالكيوي من فضلك. يبدو لذيذ جداً. شكراً داشا وداعاً. داشا أخذت كل زبائني. بوشار. اشتري بوشاري، إنه الأفضل. جربي بوشاري. سأجرب الاثنان، لكن أولاً سأجرب بوشار داشا. لا أحد يريد شراء بوشاري. أريد بوشار بالفراولة من فضلك. شكراً، رائحته شهية. أريد أن أجرب بوشار ستيفي أيضاً. أين ستيفي؟ هل تعرفين أين ستيفي؟ ستيفي! ستيفي، أين أنت؟ أوه، أنت هنا. ما الخطب يا ستيفي؟ لا أحد يريد شراء بوشاري. أنا أردت أن أشتري، لكن المكان مغلقاً. حقاً؟ نعم، سأصنع لك بعضاً منه. هيا بنا. ما اللون الذي تريديه مانيا؟ لدي أزرق، أحمر وأخضر. أريد الأخضر من فضلك. حسناً. يبدو شهياً. شكراً. لحظة، شيء ما مفقود. داشا، أريد بوشارك بالكيوي من فضلك. بالطبع. شكراً. داشا، جربي هذا من فضلك. يبدو شهياً، لكن شيء ما مفقود. ستيفي، جربي هذا. ثقي بي. طعمه جيد، لكن ينقصه بعض الألوان. أعتقد أنه ينقصكم بعضكم البعض. صحيح. داشا، لديك أفضل النكهات. لديك أفضل الألوان. حسناً، لنعمل معاً إذن. هيا بنا. ستيفي، جهزي بعض الألوان. نعم، بالطبع. هيا بنا. لنصنع بوشاراً أحمر. أوه، يا لها من فوضى. ماذا سنفعل؟ لا أعرف. بوشار أحمر من فضلك. أوه، بوشار الرينبو. رائع.
رائع. أريد واحدة من فضلك. بالطبع. إنه بوشار الرينبو الجديد. أريد بوشار الرينبو أيضاً. حسناً. شكراً على البوشار يا رفاق.